هي ليه كل الاعلانات بقت اغاني؟ تكونش هي اغاني وعامله نفسها اعلانات، ولا هي اعلانات وعامله نفسها اغاني؟ انا عايزك بقى ترقص وتغني، افرح بقى واعمل زيي. ليه بقت اغلب الاعلانات اغاني؟ لو رجعنا بالزمن هنلاقي الاعلان الغنائي او الاعلان الجينجل كان موجود من زمان في كل الاسواق، وكل بياع كان بيتفنن ازاي يعلي صوته باغنيه جديده للسلعه بتاعته. يا مجنونه يا قوطه، يا معسله قوي يا بطاطا. وكل ما كان لحنك حلو وصوتك اعلى كل ما بقى ليك زبون وتعرفت اكتر. ويمر الزمن ويفضل الاعلان الجينجل زي ما هو موجود لغايه دلوقتي. طب معنى كده انه اسلوب قديم، ليه بقى نروح للقديم لما ممكن نروح للكوميدي الجديد؟ يا سيدي احنا شعب ابن نكته. طب بمناسبة النكتة، زمان شارلي شابلن طلع على المسرح وقال نكتة ضحكت كل الجمهور. قام عايد النكتة لتاني مرة، لاحظ ان الجمهور نصه بيضحك والنص التاني لا. الغريب انه عاد النكتة لتالت مرة، وهنا ما لقاش حد خالص بيضحك، مع ان الممثل والنكتة والجمهور زي ما هما ما اتغيروش، لكن اللي اتغير هو ادراك الجمهور للنكتة. يعني من الاخر الاعلان الكوميدي بيضحك، لكن عمره الافتراضي قصير، هتنتبه ليه اول وتاني مرة بالكتير، بعد كده هيبقى نكتة بايخة. لكن بقى الاعلان الجينجل بتشوفه على التلفزيون، بتسمعه في الراديو وبتحفظه وكمان تقوله معاه. فبالتالي هتلاقي ان اخر 15-20 سنه الاعلانات بدات تاخد شكل جديد ويخش فيها اشهر المغنيين، ده كمان الممثلين يطلعوا ويغنوا. وبسبب ده كل البراندات بقت تتسابق مين فيهم هيعمل اغاني حلوه عشان تتحفظ وتبقى ترند، وبعد كام سنه يعيدوا تدويرها تاني وتبقى نوستالجيا مرتبطه بالمناسبات زي رمضان واعياد الميلاد. زي الاعلانات دي: رمضان في مصر حاجة تانية، وهنا نفهم ان الاعلان بيبيع حاجتين، المنتج والنجم، لانه بيدي رساله خفيه ان نجمك المفضل هو كمان بيستخدم نفس المنتج، فانت بالتبعيه هتستخدمه. وهنا الاعلان عمره ما هيبقى ممل وكمان هيعيش ويجيب مشاهدات وتفاعل، وهتعمل له شير وهتشغله في حنة ابراهيم ابن خالتك ودودو صاحبتك، وده في حد ذاته مكسب تاني للبراند. وعشان كده اغلب الاعلانات بقت اغاني عشان بتبيع وبتعيش وبتتحول لذكرى كمان. دي ببساطة سيكولوجية إعلان. ولو حابب تعرف أكتر عن الإعلانات أو الإخراج أو السينما تابعنا واكتب لي في الكومنتات إيه هو الإعلان اللي سايب معاك ذكرى ونوستالجيا ولغاية دلوقتي حافظه. ولو في إعلان نفسك نتكلم فيه أو نحلله اكتب. أنا خالد نبيل، دايركتور أند كريتيف دايركتور، ودي إعلانات خالد نطاق الصندوق.